إذا حللتم أهلا وقدمتم سهلا. إذا ندخل في الموضوع مباشرة. اليوم غادي نتكلموا حول عصير المورينزي. عصير المورينزي وما أدراك ما عصير المورينزي اللي الآن الكل أصبح يتكلم عنه أنه مادة غذائية فوق الطبيعة، مادة غذائية اللي يعني الفوائد ديالها كثيرة وكثيرة جدا. المورينزي غني بمضادات الأكسدة، خاصة سكون ابل لا بري زيرونين او كاين اللي كيقول لا برو زيرونين، يعني الماده القبليه واللي لما كتحول كتولي لنا اون زيرونين. وهذا لا زيرونين غادي نشوفوا ان شاء الله الفوائد ديالها. هاد لا بري زيرونين لما كياخذ الانسان العصير ديال المورينزي او لا كياكل النوني، فهاد لا بري زيرونين هي اللي كاينه في النوني، وكتمشي مباشره من الجهاز الهضمي، كتنتقل الى ما كانش هناك كما كيقولوا ثقوب في لا بارير انتستينال او لا في الامعاء الدقيقه او لا في المصران الرقيق. الى ما كانش هناك ثقوب ممكن ان هاد لا بريزيرونين كتدخل للدوره الدمويه وكتنطلق مباشره لتتركز في الكبد. وكل جزء واعي الدماغ ديالنا كيحاول انه يطلبها باش يحولها الى ماده اخرى سميتها لازيرونين. ولازيرونين هي اللي من بعد غتلعب دور ديال انها كتشد واحد، كتمشي تستقر في واحد المستقبلات اللي كتمنع جميع الانواع ديال لي زاديكسيون يبقاو عند الانسان، جميع الانواع ديال الابتلاءات، ها اللي مبلي مثلا بالخمر، ها اللي مبلي بالدخان، ها اللي مبلي بالحشيش، ها اللي مبلي واي نوع، حتى اللي مبلي بالسكر انه عزيز عليه السكر بزاف. الا بدا كيشرب العصير ديال المورينزي غيدخل الذات ديالو هاد لا برو ولا لا بري زيرونين اللي لما غادي يطلبها الدماغ غادي تتحول بواحد الانزيمات الى لا زيرونين، ومن بعد غادي تمشي تستقر في واحد المستقبلات وغتقول لذاك الانسان لما غتشد المستقبلات اش من غتشد تشد المستقبلات ديال لا كافيين، والانسان ما يبقاش يحمل بزاف القهوه، تشد المستقبلات ديال النيكوتين اللي الانسان يبقى يكره الدخان، غتبقى تشد المستقبلات ديال لاطين وغيبقى الانسان يقلل من الشرب، سورتو المدمنين على الشاي ولا هذا. هادو كلهم كيعطيوني الناس اللي عنده واحد الادمان وباغي يقلع على هذا الادمان هذا يشرب الكثير من سميتو من المورينزي اللي يستفيد من هذه الماده الطبيعيه وهذه الماده العجيبه وهذه الماده التي ستساعد في واحد المجموعه ديال الامور. وكاين هناك مضادات اكسده اكبر واقوى من هذا لازيرونين، الا وهي لاموريندين وكذلك لابروتينين. هذوك مضادات اكسده جد مهمه اللي كتلعب الدور ديال انها كتدحر وكترمي السموم من الدوره الدمويه، وكترمي السموم من خاصه من الاورده، وكتخوي لي السموم كذلك حتى من الخلايا. وإلا السموم خوات ليا من الخلايا انذاك ما غيبقاش امكانيه عند هذوك الجدعات الحره او ما يسمى باللغه الفرنسيه لي غاديكو ليبر، ما غتبقاش لهم الامكانيه ديال انهم يدمروا لي العامل الوراثي او لا يخربقوا لي العمل ديال العامل الوراثي او لا يوسعوا لي ما بين ديك الاشرطه ديال العامل الوراثي. فهادو كلهم يا اما الى توسعات الاشرطه ديال العامل الوراثي او لا الى تخربات لا ستركتور ديال العامل الوراثي او لا الى كان هناك عبث في العمل ديال العامل الوراثي، النتيجه كلها تؤدي الى ظهور انقسامات عشوائيه ومشاكل ديال الانقسامات في الجسم ديالي، واللي كتكون هي السبب في ظهور ما يسمى بالسرطان. هذه الاولى. ثم كذلك هذه الجدعات الحره هي اللي كتكون سبب في تسريع شيخوخه الخليه وتسريع شيخوخه النسيج وتسريع شيخوخه العضو وكذلك تسريع شيخوخه الانسان كليا. اذا كل ما دحرت هاد لي غاديكو ليبر او هاد الجدعات الحره غادي نلقى راسي بانني كنحافظ على شباب الخليه، على شباب النسيج، على شباب العضو، وكذلك على شباب الجسم كليا. فالمورينزي من الاشياء التي تساعد على تعطيل الشيخوخه وتمديد العمر ديال الشباب.
ثم كتلعب واحد الدور مهم، وكتربط واحد العلاقه مهمه جدا مع لا ميلاتونين. في الوقيته اللي كيكون عندي لا زيغونين بنسب عاليه او لا بتركيز عالي، فهذا كيساهم في اعطاء الفرصه لان لا ميلاتونين تكون كذلك بنسب عاليه او بتركيز عالي، ولا سيروتونين كتكون بنسب عاليه وبتركيز عالي. ولما كنقول لا ميلاتونين بمعنى انه الهرمون اللي كيعطيني الامكانيه باش نعس باريحيه، وكيعطيني كذلك الامكانيه باش انه كيقوم بواحد العمليه ان كونترول، كيدير واحد ان سكانير للذات ديالي من الراس حتى للرجلين، ولما كيتسارى كيدوز لواحد المنطقه وكيقول لها كيلقاها مخربه، كيمشي مثلا كيمشي للكبد وكيلقى الكبد مخرب بقوه الخمر، ومخرب بقوه السجائر، مخرب بقوه الاكل العشوائي. كيمشي عنده كيلقى بان ديك الدنيا كلها مرونه، كيقول له يا سيدي اش هذه الفضيحه. كيمشي عند المسؤول على الكبد كيقول له يا سيدي اش هذه الفضيحه عندك في تما. كيقول له ودي راه هو السيد ما خلانيش، دائما كيكمي، دائما كيسهر، دائما كيدير الويلات. حاولت انني نادي الواجب ديالي، ولكني مع سميتو المشاكل اللي كينزل عليا في كل ثانيه ما بقيتش قاد على هذا الشيء اللي كيدير لي هذا السيد هذا. وبالتالي هزيت اليد ديالي وهزيت الرايه البيضاء وقلت ما بقيتش مستطاع. فلهذا حنا الان كنمشيو للذات ديالنا وكنحاولوا اننا نطمئنوها وكنقولوا لها سمحي لينا، احنا غادي نبدلوا نمط الحياه ديالنا معك، وحنا غادي نعطيوك اشياء اللي غتكون مفيده بالنسبه لك، وغنخليو لا ميلاتونين تجي ودير له سكانير ديالها، وغتلقى بان الكبد ديالنا نقي، وغتلقى بان المسؤولين على حمايه الكبد يعني جاهزين وكيقوموا بالعمل ديالهم. وهذا كله كيرجع اساسا الى معرفه الذات ديالنا، ولما غادي نعرفوا الذات ديالنا اوتوماتيكمون غادي نساعدوها على اساس انها تقوم بالعمل ديالها. فاذا ما كانش عندي لا ميلاتونين ما غيكونش عندي ان سكانير جينيراليزي في الذات ديالي. الا ما كانش عندي لا ميلاتونين ما النعاس ما عمره ما غادي يديني. والا ما كانش عندي لا ميلاتونين الهدوء والاريحيه والتباته كما كيقولوا غادي نبقى نعاني من القله ديالها. وبالتالي لما كتكون عندي لا ميلاتونين اوتوماتيكمون كتساهم وكتساعد في ان لا سيروتونين كذلك حتى هي كتكون بنسب وتركيز عالي. ولما كتكون عندي لا سيروتونين بنسبه عاليه اشنو النتيجه؟ وهو ان الانسان كيكون كما كيقولوا هذا الرجل ثقيل، هذا الرجل خطر، هذا الرجل يعني كيعرف اش كيقول. ف سبحان الله لما كيكون عندي المعرفه بالشيء والمعرفه بالامور اللي خصني نحترمها في الذات ديالي، كنشوف ان الحياه ديالي كلها كتبدل. والحياه ديالي ما يمكن لها تبدل الا بدلت نمط العيش ديالي. وحنا قلنا بانه بمجرد ما كنتصالح مع الذات ديالي وكنعطيها اشياء، هاني كنساهم في انتاج واحد الكميه كبيره ديال لازيغونين اللي كتربط علاقه كبيره مع لا ميلاتونين، واللي كتساهم كذلك في ادخال الصديقه ديالها اللي هي لا سيروتونين. وكل شيء هادو كيبقاو غاديين حتى يرجعوا مني واحد الرجل متزن، كيرجعوا مني واحد الرجل صائب، كيرجعوا مني واحد الرجل اللي يعني كيميز ما بين الصالح والطالح، واحد الرجل اللي ما كيندافعش، واحد الرجل اللي ما كيخلي كما كيقول العيب هو كيتليه. هادو كلها هاد التصرفات اللي كتشوفوها عند واحد الانسان راه هذا كيرجع اساسا الى ان اذا قلت بانه لما كتكون عندي لا زيغونين كتولي عندي لا ميلاتونين، ولما كتكون عندي لا ميلاتونين كتساهم في ادخال الاخت ديالها لا سيروتونين. وهذو كلهم كيحاولوا يعطيوني واحد التباته، واحد الرزانه، واحد العقل، واحد الامكانيه ديال التصرف بحكمه و مجموعه ديال الامور اللي كتولي عندي. وهادو ما يمكن لهم يتاتاو الا كان هاد العناصر كلها مجموعه في الذات ديالي. الا كان عندي نقص في وحده منهم، الا كانت نقص عندي في الميلاتونين عمر النعاس ما غيكون عندك هو هذاك. الا كان عندك نقص في الميلاتونين عمر لو سكانير ما غيدير لك على المستوى ديال الذات ديالك. الا كان عندك نقص في لا سيروتونين عمر ديك لا ساجيس ما غتحلم بها. اذا
الا كنت كنعرف راسي بانني انا مسير، وانا يعني الكلمه ديالي والثباته ديالي ما يمكن ليها تكون الا بوجود هاد الامور هادو. فنحاول انني نشوف اشنو هي الاشياء اللي ممكن انها تسرع ليا في الانتاج ديالها وتقوي ليا من الكم ديالها في الذات ديالي. ولما كتكون عندي لا ميلاتونين ولا سيروتونين، قلت كنتمتع باحسن الانواع ديال النوم. كيولي عندي الامكانيه ديال انهم يقولوا لي داك النوم ديال الصبي، والنوم ديال الصبي ما يمكن له يعيشه الانسان الا كانت عنده لا ميلاتونين في واحد المستوى عالي. وكذلك لما كتكون عندي لا سيروتونين عاليه، لا ديبرسيون كنولي نودعها شيئا فشيئا. وهذوك الصدمات العاطفيه ممكن انني يعني نتفاداهم ولو انني نعيشهم في الحياه اليوميه ديالي. فهاد الماده ديال لازيغونين شوف تبارك الله شنو كانت لها من اثر على الجسم ديال الانسان، فقط بانني قلت اليوم سانخرط في العمليه ديال الاستعمال والعمليه ديال الشرب والعمليه ديال الاخذ ديال المورينزي. ثم ما بين الاشياء الاخرى اللي كاينه في المورينزي وهو الغنى ديالو بالحديد. ولما كنقول الحديد وما ادراك من الحديد، الان نحن في حاجه الى حديد واحد المجموعه ديال الامور. الا بغيت ندير لا سانتيز ديال لا فيتامين دي خصني الحديد، الا بغيت نرفع المستوى المناعه خصني الحديد، ولا بغيت يعني الكريات الحمراء تكون عندي بشكل كبير خصني الحديد، ولا بغيت واحد المجموعه ديال الامور اللي الجسم ديالنا في حاجه ليها. الا بغيت ننتج واحد المجموعه ديال الانزيمات خصني الحديد، الا بغيت ننتج واحد المجموعه ديال الهرمونات خصني الحديد. بمعنى ان بارتو الحديد نحن في حاجه اليه يعني اعاده ضبط الحاله الصحيه في الجسم ديالنا. ولما كنقول بان الحديد كيساهم في انتاج الانزيمات وكيساهم في انتاج الهرمونات. دونك الهرمونات والانزيمات ومجموعه من المكونات الاساسيه ديال الجسم ديال الانسان كتساهم في اعاده البناء كذلك حتى الخليه. اي خليه هاته الخليه اللي هما نحن في حاجه اليها. كاين الخلايا ديال لي سيلول فاغوسيتار او الخلايا الالتهاميه، وكاين كذلك لي ليمفوسيت تي ولي ليمفوسيت بي. ولما كيكون عندي هذا الثلاثي موجود بكثره في الذات ديالي كنشوف بان المناعه كترتفع عندي بواحد الشكل كبير وكبير جدا.